أنا بحب السينما ومعظم أعمالي هي سينمائية، بس مبسوطة كتير أني موجودة هون. أنا بحب دبي كتير، ومبسوطة أني موجودة بهالحفل الحلو والناس اللي عم بترحب فيي والصحافة كلها اللي بحبها واللي دايما دعمتني موجودة هون.